أنا عندي هذه العلاقة وبعد بقدها عندي 3 علاقات بالسيارة، بس أهم شيء أريد تغسلوها وتكووا لي إياها باكر. إن شاء الله تدللين. صار أكيد حاضرين أكيد باكر. شكرا جزيلا. تعرف شنو؟ لأنه أنا عرسي كلش قريب، فلازم هاي الملابس كلها تجهز، لأنه أريد أنتقل لبيت زوجي. إيه ألف مبروك، ألف مبروك، شايفة كل الخير. شكرا. إيه عادي تكمل، حاضرين. بس العفو، ايش قد تاخذون على القطعة؟ 3000. اي احنا بالعادة ناخذ 3000، بس الك لانه مناسبة وعرس 2000. لا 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 مستحيل. تستاهلين كل والله. تعرفون شنو؟ انا اللي راح انطيكم على القطعة الواحدة 5000، بس اهم شيء انه باكر تكمل، okay؟ اليوم بالليل. okay تمام، هاي 100 مقدم، تمام؟ بس فدوى لعينكم داروا لي الغراض، وباعوا عندي كم قطعه، يعني هذني كلش مستعزه بهن، اريد كلش تداروهن، يعني بالكوي بالغسل، okay؟ اكيد اكيد. اي هسه راح اوريكم اياها. هذه هم هاي شنو الصوت؟ لا هاي الغسالة هواي عندنا شغل، اي مشتغله غسالة. اي اي تمام شنو؟ تمام. إيه؟ هن ذني اريد بس العفو ثواني دي يدق التليفون. خذ راحتك. الو هلا حبيبي. ايش قد سعيدة. اني يم المكوجي. لا يعني شنو المشكلة؟ يعني غير دا اطلع اسوي الملابس مالتي، غير وراي عرس اني، منو يغسلهن منو يكويهن؟ ليش دا تصيح غير افتهم؟ لا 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 اسمعني، انت ما تامرني وما تتدخل بي، اطب بكيفي واطلع بكيفي، وذا الوقت متاخر. هدي هدي هدي، اعطيني انا، اعطيني بس انا حل الموضوع. لا تتدخل، صدقيني هذا موضوع شباب، انتهى كل شيء خلاص. يا قلبي ما انتهى والله، اعطيني بس، اعطينا الموبايل. الو السلام عليكم. قلبي البنية ما ناقصها شيء تخبل. لا لا انا اشتغل هنا، هاي حتى اختي وياي. هاك انا وياهم موجودة، والبنية تجنن ما شاء الله عليها تخبل. لا لا تفرط فيها اصلا، انتم لايقين. لا لا مبين من صوتك، مبين من صوتك حلو. اي هاي حلوة، هي من البنية تخبل. هدي هدي اعصابك، لا ماكو مشكلة ان شاء الله. ما اريد احكي وياك. يابا صلي على النبي، صلي على النبي. هسه بس وضيها محمد دفعي. الو اني هم اسفه حبيبي، ما يخالف، مو تدري متوترة قبل العرس. صدق تحكي؟ ولا عينك حبيبي. ماشي ماشي، bye bye. تقول الله تجننون ما شاء الله ما شاء الله. لا أني كلش أشكركم، طبعا وجهكم خير، انحلت المشكلة، وزوجي قال كل الملابس تطيها تصرفي بيها، يعني ماكو داعي لأن أنا راح أجيب لك ملابس جديدة. يلا شكرا. بس عوفي الملابس احنا. لا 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 مو نعطيها لأختي الصغيرة. يلا شكرا شكرا، bye bye. اجى الرزق، اجى رزق، اول يشوف وجهك يشوف رزق. لا اله الا الله.